اسمع اسمعي. آه. انت وجهك، اسمع هذا الغزل. يلا. سوف امشي وادوس على وجهك، اجي امشي وادوس على وجهك على مود يقولون اول شخص داس على القمر. قولي مو رومانسي وغزل شي. يعني انا هسه اذا فصلت الجولة وما ضربتك block، انا اطلع واحدة عار، انا اطلع واحدة عار فصلت الجولة وضربتك block. ايش فيك؟ شو هاي اللحظه؟ شو هالغزل هذا؟ انت منو معلمك تتغزل هيك بالبنات؟ سؤال. كلش يشطب فرد، نو يشطب يشطب بلا ولا عارف ولا شيء. طب اشعري هذا حنوش، اجيب اشعر ونسكت. جيب لنا حنوش، خلي شوية تبرد. بالوان طبتوا علي، الله شنو الكاميرا طبت علي ساعات. السلام عليكم. Hi. سعد مستر. يا رحمة. هلا حبيبي، شلونك؟ خير، الله يسلمك، طمنينا عليك. الله يسلمك. عنة حياتي، تعالي نقذيني يا معودة، هذا مو جلطني، هذا مسوي سكتة قلبية. ليش يا معود تسوي سكتة قلبية؟ انطاني هسه شعر، قلت له انا اطلع واحدة عارضة ما ضربت. يابا ايش قلت له؟ قلت له راح اجي او ادوس على وجهك على مود يقولون اول شخص داس على القمر. يعني وجهك شنه قمر. هي بدون قلبك. هو هيك يقصد. ويدوس على وجهي حتى يدوس يطلع اول واحد على القمر. مو انت ليش خليتي مفردة تدوس؟ رحمة، اقول لك رحمن، هذول اول شيء غسان وانجل من الطف الناس اللي واحد يحب الثاني وحياتهم حلوة. ارحب غسان وانجل، welcome. الله يسعدك يا يابا. صلاح. غسان اخوي. رحمة. يا اهلا وسهلا. حياتي، اهلا وسهلا بك. غسان. حصحص، كيفك؟ غسان، اني معجب بهذا رحمن ابو الاحمر. حلو. طيب. حلو. خوش، واحبها، وعندنا وليد اسمه كيان ان شاء الله، حلو؟ ان شاء الله. حلو. قالت تغزل بي، قلت لها راح ادوس على وجهك على مود يقولون اول شخص داس على القمر، غلطان. شو اسوي؟ ملغومه. يشطب هذا الشعر، يشطب هذا الشعر، يشطب. هلا ليك، انا متزوج والله، يعني الفكرة ما فيني بيجي معك خالص، يعني شوف انت ظبط حالك.